خير، شو رايك؟ يلا عدي، نحن ما بنقدر نعاندك مهما أعلنا التحدي، ما في غير نبحر معاك، من صبرنا نشيل وندي، بس قريت نسمة رياحك لشاطي الحق تودي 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 تودي. سيبوا التاني بتدور بتين وهذا السراب سبيل الحقيقة وفيه بحر، بتين صوتك يكون عالي تقيف في الدارة تتبشر، بتين نغم الحنين يتقال نعزف له أحلى وتر. لكن لم فندم، فندم، جناب المامور وصل. المامور؟ المامور وصل. جناب المامور؟ جناب المامور وصل، استعدوا. تمام جنابك. بعد ما الشمس دخلت والواطة ظلمت، القصاص قال ثاني ما بنقدر نباري الأتر، قررنا نعسكر ونبيت هنا. سمعنا صوت طلقة، لكن بالظلام وسط الجبال ما عرفناها جاية من وين. Okay okay، تفضل جنابك، تفضل. شرب. مالك يا زول، عيونك مارقه من راسك، عن ما في عوجه. دكين مات، تبقى نصيبه. دكين قتل له عسكريين واربعة مساجين وشرد. شرد؟ شرد وين؟ مو معروف شرق ولا غرب. هنفزع بليلنا ده ولا نرجع الصباح؟ هيا نفزع بليلنا ده. طيب الليل يا هو حالنا، وراك دكين لمن نشوف دمك مدفق وعاض لسانك. والبندق نشيله معانا؟ لا لا، البندق غطسوا حجره. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. دي كان صبت. الله يستر، الله يستر. أبرق يا برق، جيب لي معاك أخبار. أبرق يا برق، قاصدين ورايا الدار. أبرق يا برق واخفي الآثار. باشا احمد. تمام يا فندم. تمام يا فندم. وين بك شاويش؟ مع القصاص يا فندم. نادي بك شاويش. حاضر يا فندم. بك شاويش حميده. بك شاويش حميده. ساعة المامور دايرة. تمام يا فندم. في ايه بكشاويش؟ والله جنابك في ايه بكشاويش؟ زي ما انت عارف البارح قام الهوا فقدنا الاتر. شوف بكشاويش. تمام يا فندم. اجمع عساكر، بلغ بانه لازم نكون مجموعتين، انت وقساس يكون مجموعة يمشي في اتجاه ده، انا ومجموعة الثاني هنكون مجموعة ونمشي في اتجاه ده. لو حصل اي حاجة راسل هجاني. تمام يا فندم. طابور صفا، انتباه. باشا حمد. فندم. قدم. نفر فضل. فندم. قدم. نفر الزاكي. فندم. تقدم. وين عبد الرحمن؟ بياكل في الجبال يا فندم. والباقين امشوا مع جناب المامور، مفهوم؟ مفهوم يا فندم. شمال دور، معتدل مارش. القصاص، قصاص انت معانا. كم ما طفيت الغبينة المولعة جواي زي نار الهشيم، تاكلك نارك وتطفيك بغبينتي ويصدي الحديد القديم. سلام سلام يا ناس البيت. مرحب مرحب حبابك. يا ساتر حبابك، اتفضل. حريم يبقى لا جوا. كيف حالك عم الضو؟ اريد حالك زين. مرحب. جايب بخبر شين. ساتر، قولوا قول. سمعت بفعلة ولدك؟ ولدي فعايله كثيرة. شو سوى؟ المرة دي جاية كبيرة. قول قول، شو الرزيل تقول؟ قتله عسكري ومسجون وشهرت. سلام. عليك ذكي اخوي. يا بنت قلت لك اسوقتي في زول بيبكي له على كتال كتلة. اسوقتي قلت لك ما بعيد. يا بنت قلت لك اسوقتي. Oh. مرحب. السلام عليكم يا رجاله. مرحبا مرحبا. السلام. السلام. كيف؟ طيبين الحمد لله. نحمد الله. يدري كنا ما لقاكم زول؟ اللاقونا كتار. الناس ما كتار ماشيين وجايين، وصف زولك. زول تخين وخضر وقصير شايل له بندقه ب10. ما يكون الراجل اللي لاقانا قبالها السهلة الحسين؟ زول، الزول اللي لاقانا فوق السهلة اصفر وطويل. والله يا زول وصفك ده ما لاقانا تب. وما لوش الحال شن سوى؟ قتل عسكري ومسجون وشرد. ده ما مجرم عديل. والله كان قفانا مو عوج أكون سرنا معاكم. تسلموا تسلموا يا رجاله، تسلموا كتر خيركم تسلموا. ربنا يعينكم. اي المعين الله، ودعناكم الله، ودعناكم الله، ودعناكم الله. اخ من العساكر. الناس القراب مننا اخوانا، يمكن وصلوا ذكين قبانا. وصلوه قبانا الحكة بتقع مع الحكومة، مع الجن الاحمر ذاته انحبسنا من دكين. الشارف ايه بشارة ايه، هذا دربكم ونحن ده دربنا. عديلة بالحيل في ودعة الله. منو الزول؟ من مركز شندي تبع الحكومة، وطارد لي حرامية. باقي منا الميري. إلا وين زاملتك؟ جفلت. عرفكن باين عليه كان سمح بالحيل. ايوه الحمد لله الله. الا حراميتك دي لو صافهم كيفين؟ اتنين هما، واحد مربوع وخضر، والتاني قمحاوي مشلخ ضرب طير. في قعادي ده ما جو بي هنا إلا كان مسكوا لهم دربا تاني. ما بلقى لي عندك شوية زات. أفو أفو يا زول أفو، أنا قلت في اللوال آخد خبرك. معقول معقول الضيف يجي مر فوقي ساي كده بلا إكرام؟ أفو يا زول أفو، أنت مر لك فوق مغابر. عقيف يا زول. هذول مالك؟ انت فاعل لك فيلة ولا شنو؟ ما بننضم معك. بتدور مني شنو انتوا؟ بندور نسألك. انا جيت مر بيت دربي ده ولقيت عتو طه دخل في بهايم ديل. انا شنو عرفني عتو طه؟ العتو ترك في رقبتك. نحن بندور نسألك ساكت. ما شفت لك زول انا خضر ومربوع كدي ولابس مثل هدومنا ديل وشايل له بندقية ب10؟ قلت كده؟ اي كده يا حرام العتان. شفته ولا ما شفته؟ لا ما شفته. شرب امش. قالوا لك امش يلا. الحرامية! الحرامي انت! ابعد يا زول! مين ضرب رصاص؟ انت ضرب رصاص؟ رصاصا بلا بندقية. انت وين لما الرصاص ضرب؟ كنا قريبين من هنا. الزول ضرب الرصاص. الزول ضرب الرصاص ركب جمل وخطر كده. انت متاكد؟ كيف؟ الحسين قصاص ماهر يقط الاثر في المويه. انت ممكن تمشي معانا؟ لا ما بقدر امشي معاكم، عندي شغلة بدور اقضاها، لكن بقدمكم ليه قدام. Okay هرب. ده كلام شنو الحسين؟ نحن ما قلنا دكين حقنا قبال الحكومة، كيف انت تمشي معاهم؟ اصبر اصبر يا كف، اصبر اصبر. شفت اللي بقت عليه جماعتك؟ الله يجازي محنك هالحصين. والله ما كنت قايل راسك فوق وفكر قدر ده. عرمنا الفكرة اللي عندي يوزن كليقة بتاعت خواجات. الله عافيت منك يا الحصين مثل ما قال الخواجة. الحصين اللي يدوسنك انت وهو. هذولها عليه اليمين تعرف لو اخذت لي رجفه وكنت قلت لهم انا بمشي معاكم. هاي لكن بكف دي فاتت عليك كيف؟ انت ما شفتني وكنت غزيت الركابه. حرم ناسك ديل ها يمشوا النهار ده كله غير الشدر والسفايه ما يلقوا حاجة. الزول ده بكف قتل الزول ده هنا وخطر دربه هذا مشى كده. عفيت منك يا الحسين. المعنى يعني بعدت الحكومة منه كدي وخليتنا نحن في دربه. هلا هلا. نحن وين يا حامد؟ شمال ولا جنوب؟ شرق ولا غرب؟ وين نحن؟ نحن وين يا القصاص؟ وانا قلت لكم فقدت الاثر ده وبقيت ماشي زي الجمل ده. سامع قول لنا نحن شمال ولا جنوب؟ هنعرف لكم الشمال من الجنوب كيفين يا اخوانا. انا شغلتي الاثر في الوطن دي. كان ماشي جنوب بوديكم جنوب، الا يعني بتدوروني انا عايم في السماء واعرف لكم الاثر؟ اصلا انا قصاص ولا سمبريه؟ سامع اقول لك شيء، قص الاثر ده محل ما جينا رجعنا. الدرب جينا منه خدنا فوقه بس. ساعة كده بدون شرب؟ اي بدون شرب. ما عندها شرب والله يا زلمة. دكين لمتن قمرنا يتم سيبوا التاني بتدور ميتين وهج السراب اصبح حقيقة وفيه نتبحر ميتين صوتك يكون عالي أجيب في الدارة. متين قمرنا يتم سيبوا تاني وتدور بتان وهجت السلام حقيقة وفيه نتبحر بتان صوتك يكون عالي تجي في الدارة تتبشر بتان نغم الحنين اتجاه نعزف له أحلى وتر. دكين لمتان دكين لمتان.